السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا وسهلا فيكم أصدقائنا اللي بيتابعوني من خلال قناتنا عبر منصة اليوتيوب. في اليوم إن شاء الله اللي حنحكي فيه عن تحديث للتحليل الفني اللي صدر عن مجموعة سليم في يوم الأحد الماضي، وإن شاء الله حنستعرض مع بعض أهم التحديثات لأهم الأزواج. واليوم طبعا بتاريخ 5 أكتوبر، يوم الأربعاء بتاريخ 5 أكتوبر حنبلش مع بعض بإذن الله بمؤشر الدولار. وزي ما احنا شايفين بدأ هذا الأسبوع من نقطة 112.208، ومثل ما توقعنا بالضبط انه راح يهبط لمستويات ال 110.600، وفعلا هبط. واحنا الآن بانتظار انه ينتهي او تنتهي موجة التصحيح، ويكمل مباشرة بعدها الصعود لمستويات 115 بإذن الله. بالانتقال يا جماعة إلى الذهب، المعدن الأصفر، طبعا احنا توقعنا من النقطة هذه انه او من مستوى 1678 توقعنا انه حيهبط الى مستويات ال 1643 و 1612، لكن تحت تأثير قرار بنك استراليا المركزي برفع الفائدة اعتقد فجر الامس ادى الى ارتفاع الذهب إلى المستويات 1727، ومنها إن شاء الله حيهبط إلى المستوى اللي احنا حاطينه كمستوى، طبعا مستوى مقاومة ومنطقة مقاومة قوية، وبالتالي حيكمل الهبوط إلى الأهداف اللي احنا رسمناها في بداية الأسبوع الحالي. بالانتقال إلى زوج الباوند مقابل الدولار، زي ما توقعنا انه حيرتفع الزوج من مستوى ال 1.128 الى المنطقة اللي امامكم، المنطقة الصفراء اللي هي 1.136، لكن كسر المنطقة بشمعة يومين، وهذا طبعا تحت تأثير إلغاء قرار التخفيض الضريبي اللي كانت الحكومة البريطانية أقرته بداية مع وضع الخطة المالية للحكومة الجديدة، فأدى ذلك إلى ارتفاع ولو بنسبة قليلة على زوج الباوند دولار، وحيرجع للمنطقة المرسومة أمامكم، منطقة ال 1.136، وحيكمل الهبوط إلى المستويات ال 1.09، وهبوطا أيضا إلى المستوى الآخر أو الهدف الآخر وهو 1.065. وانتقالا إلى اليورو دولار، زي ما احنا شايفين إن السعر صعد إلى مستوى الملون بالأصفر اللي هو 0.992، لكن اخترق المنطقة إلى الأعلى تحت تأثير تصريحات صادرة عن محافظة البنك المركزي الأوروبي اللي أعطت فيها إرهاصات مستقبلية بإمكانية رفع نسبة الفائدة على اليورو. طبعا هذا الكلام حيكون خلال الشهور المقبلة، أدى إلى ارتفاع طفيف نوعا ما على سعر هذا الزوج، ولكن ما زال السعر في المنطقة لم يخترقها بشكل كامل، ومنه بإذن الله حيكمل الزوج هبوطه إلى الأهداف المرسومة أمامنا على الشاشة. بالانتقال إلى زوج الدولار مقابل الين، زي ما احنا شايفين يا جماعة، كان الزوج رسم قناة صاعدة، وما زلنا لحتى الآن في منطقة التجميع. الزوج طبعا هبط هبوط خفيف زي ما احنا شايفين، لكن لا زال متوقع انه يصعد ويضرب الثلاث أهداف أمامنا، وهي 145.300 و146 و147.700. فنيا زي ما احنا شايفين أي ترند صاعد ثم بعده بتيجي منطقة تجميع لابد أنه يكمل صعود، وبالتالي ما زالت توقعاتنا لهذا الزوج بالصعود إلى الأهداف المرسومة أمامنا. بالانتقال بعدها إلى زوج الدولار مقابل الدولار الكندي، تقريبا زي ما احنا توقعنا في بداية الأسبوع، بهبوط الزوج إلى مستويات 1.357، ومنها بإذن الله حيرتفع
لا يضرب الأهداف اللي موجودة أمامنا عند مستويات 1.383 و 1.392. وعندما ننتقل أيضا إلى الدولار مقابل الفرنك، هبط أيضا الدولار من المستويات اللي انتهت عندها، أو يعني أغلقت التداولات عندها، إلى مستوى 0.98، ومنها بإذن الله، باعتبار أن المنطقة هذه منطقة دعم قوية جدا، يعني ينعكس السعر ويصل إلى مستويات 0.993 ووصولا إلى الهدف الثاني وهو 1.006. بالانتقال إلى زوج الأسترالي أو الدولار الأسترالي مقابل الدولار الأمريكي، طبعا احنا كلنا بنعرف انه كان في قرار صادر عن البنك المركزي الأسترالي فيما يخص رفع نسبة الفائدة. كان متوقع برفع نسبة الفائدة 50 نقطة أساس، لكن يعني القراءة أو البيان الصادر أو القرار الصادر كان برفع نسبة الفائدة 25 نقطة أساس، الأمر اللي أدى إلى ارتفاع طفيف على سعر زوج الدولار الأسترالي مقابل الدولار الأمريكي، ولكن ما زال الزوج في المنطقة اللي احنا توقعنا انه السعر يوصل لها، وبإذن الله من هذه النقطة تحديدا من منطقة 0.651 حيكمل هبوط إلى مستويات 643 وأيضا 637 كهدف ثاني. وبالنسبة للزوج النيوزيلندي الدولار، فتماما من هذه النقطة تم تحليل الزوج، ارتفع من مستويات 0.565 ووصولا إلى المنطقة الصفراء اللي أمامنا وهي 0.571، مع الأخذ بعين الاعتبار قرار الفائدة الصادر عن البنك المركزي النيوزيلندي فجر هذا اليوم اللي أدى إلى ارتفاع السعر. طبعا كان القرار برفع نسبة الفائدة 50 نقطة أساس، أثر تأثير، لكن يعني التأثير لم يستمر مدة طويلة، وبالتالي الشمعة أو السعر سحب الشمعة إلى الأسفل، وما زالت توقعاتنا بالهبوط من المستويات الحالية إلى المستويات المرسومة أمامنا، وهي كهدف أول 571 وهدف ثاني 557. وأخيرا المحطة الأخيرة وهو يعني متابعة وتحديث لتحليل النفط لهذا الأسبوع. زي ما توقعنا ارتفع السعر من مستوى 80 دولار للبرميل وصولا للمنطقة الصفراء 84.39، وارتفع أكثر أو يعني كسر هذه المنطقة وصولا إلى مستوى 87 دولار للبرميل الواحد، وهذا ناتج عن يعني بعض التوقعات اللي بتخص اجتماع أوبك لهذا اليوم، واللي يعني مقرر انه يصدر منه قرار، او المجلس او الاجتماع يصدر منه قرار بتخفيض الانتاج او معدل الانتاج اليومي للبرميل وصولا لمستوى 1,000,000 برميل يوميا، الامر اللي حيؤدي في النهاية الى ارتفاع سعر النفط. لكن ما ننسى برضو في نفس التوقيت انه الدولار بيعيش أزهى عصوره حاليا على مدار سنوات طويلة. قوة الدولار في النهاية بتضغط على سعر النفط وتؤدي في النهاية إلى هبوط يعني النفط في نهاية المطاف، وهو بالمناسبة السيناريو الأقرب بالنسبة لنا، بحيث أنه يرجع سعر النفط وصولا إلى الأهداف المرسومة أمامنا 76 دولار كهدف أول و74 دولار للبرميل كهدف ثاني. بهيك أصدقائنا المتابعين انتهينا من تحديث التحليلات الفنية الصادرة عن الفريق المحللين أو الطاقم الفني الخاص بمجموعة سليم لهذا اليوم الأربعاء 5 أكتوبر 2022. كان معكم مهند دحلان من مجموعة سليم لخدمات المتداولين بالنيابة عن الزميل أحمد المغاري. شكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.